هلو، شلونكم؟ بخصوص مسلسل فيروس جاي تجيني اسئلة هواي، اكو جزء ثاني لو لا؟ لحد الان ماكو شي رسمي، بس اعتقد 100% اكو جزء ثاني. السبب زيد الملاك اللي هو ماخذ شخصية لؤي، عن طريق story بالانستغرام قال المسلسل يتكون من 30 حلقة، بعدين تفاجأنا المسلسل 24 حلقة. ثانيا، اللي شايف مقدمة مسلسل فيروس، اللي مركز بيها، راح اطلع لك مقاطع لؤي واسراء منسجمين ومخطوبين اعتقد. الثاني مقطع هذا، شوف هندرين ودريد يشربون عرق او سكرانين. كل هاي المشاهد ما شفناها بالمسلسل، فقط مقدمة مسلسل فيروس. ليش ماكو اذا المسلسل يتكون من 30 حلقة؟ ومشهد ثالث اللي هو نورس متزوجة هم ماكو بالمسلسل، ما طلع، ليش؟ زين، شوف لهذا المشهد، اي هذا هم ما طلع، نورس ودريد. هنا مشهد لؤي وي يشرب هم عرق، هم ما طلع عنه. شوف هنا هندرين وإسراء، هم ماكو هذا المشهد. دريد هنا ينكتب، هم ما شفنا هذا. لؤي وهندرين ماكو هاي المشاهد كلها. حسب هاي المشاهد المحذوفة اعتقد للقصة جزء ثاني، يمتى شوكت ما نعرف، وماكو شي رسمي لحد الآن. زين، انت كمشاهد شو تقول؟ خلينا like واشتراك.